بسالف العصر والأوان، ومن قديم الزمان كان في أميرة حلوة كتير، حتى الشمس بتغار من جمالها. كانت حلوة لهالدرجة؟ ايه. وكان في راعي فقير من وان. فقير؟ ايه. وهذا الراعي الفقير صار يحبها كتير للأميرة. صار يحبها كتير؟ ايه. والأميرة كانت بتشبهك. ايه. وبيوم من الأيام استجمع الراعي كل شجاعته ووقف قدام الأميرة وقال لها. شو قال لها؟ قال لها بدي اياك تعملي لي دعاية للخواريف تبعوتي؟ قام اطلع ورا الأميرة، ولما شاف راعي عم تمر من وراها. خليك بالأميرة، بسكت كمل. شو كنا عم نحكي؟ الراعي استجمع شجاعته ووقف قدام الأميرة وفتح قلبه واعترف لها قديش هو بحبها.